حاضر عن نفسك، انت استاذ محامي كبير وفاهم ان المحامي لازم يبقى، اي متهم لازم يبقى ليه محامي. فضلا استنى بس اكمل كلامي، اسمع كلامي عشان انا سمعتك. لازم القانون بيوجب ان لازم يحضر محامي مع كل متهم امام محكمة الجنايات، ثم بعد ذلك امكنك ان انا اسمعك وتدافع عن نفسك كيفما تشاء، لكن لازم يبقى ليك محامي وجوبي ولا يترتب عليه البطلان. اظن حضرتك عارف الكلام ده كويس. ايوه انت تقول لي انت عايزه بعد كده، لكن لازم يبقى في محامي معاك. في محامي مع حضرتك ولا نجيب لك محامي؟ ساعدتكم احنا حضرتك. استنى بس لو سمحت يا استاذ. استريح بس القاعه كلها حاضره معاه، بس اقعد استريح. ايه يا استاذ مرتضى، فهمت الكلام؟ ايوه ما تتكلم بعد كده، بس مين اللي حاضر معاك؟ المحامي بتاعك مين؟ اختار محامي بقى، اختار من يحضر معك. اتفضل يا استاذ سعد. نبيل محمود سعد. اتفضل يا استاذ، هو اختار الاستاذ سعد. اتفضل يا استاذ سعد. على مالك على مالك يا استاذ. اقعد يا استاذ. حضوري مع الاستاذ سعد ربما يكون الاستاذ مرتضى. اقعد يا استاذ. يا استاذ اقعد. هو اختار الاستاذ سعد. سعد احمد سعد حاضر مع المتهم. حاضر مع المتهم العاشر. ايوه فندم. طلبات حضرتك؟ طلباتي ان تستمع عدالة المحكمة لاقوال المتهم. وطلب استجوابه يعني؟ ايوه يا فندم. عاوز يعني انت موافق على استجوابه؟ ايوه يا فندم. وانت موافق على استجوابك يا مرتضى؟ وطلب دفاع المتهم العاشر مرتضى احمد محمد منصور استجوابه، والمحكمة سألت المتهم العاشر عن موافقته على ان تقوم المحكمة باستجوابه، فأجاب بنعم. أنا أقبل استجوابي وإدلاء بأقوالي أمام المحكمة. في حاجة تانية؟ عاوز تسمع شهود إثبات؟ لا. أنا بسأل بس. ممكن الأستاذ سعد تقول له الأول بعد كده هسمعك أنت يا مرتضى. احنا في طلبات دلوقتي يا مرتضى. مرتضى احنا في طلبات. احنا في طلبات. اديها الاستاذ سعد. اقعد يا استاذ. اقعد. اقعد يا استاذ. لو سمحت. لو سمحت. لو سمحت طيب هديك 10 دقايق. لقد سبق تقديم طلب باسماء شهود النفي، طلب المتهم من النيابة أن تستمع لشهود النفي، ولكنها طرحت هذا المطلب جانبا. من النيابة ولا قاضي التحقيق؟ قاضي التحقيق. وقرر الدفاع وطلب الدفاع الحاضر مع وقرر الدفاع وطلب الدفاع الحاضر مع وقرر الدفاع وطلب الدفاع الحاضر مع وقرر الدفاع وطلب الدفاع